اصطدت ولا لسه؟ ربنا كرمنا اخر كرم، صدت ياما يعني. فين ده؟ اوريك بالثلاجه. انت نازل بالثلاجه؟ دي اسمها ثلاجه. وريني. طب اصطدت ايه؟ سمك كبير اهوت. ما شاء الله. ايه لسه مصطاده؟ الثلاجه مليانه. ايه الازايز دي؟ دي تلج عشان السمك ما يبوسش. انت بقالك سنين بتصطاد؟ بتاع 60 سنه بصطاد. اسمك ايه طيب؟ انا اسمي شنوده. انا معاك شورى يا عم شنوده. حبيبي السمكيه طالعه. ايه ده ايه ده ايه ده؟ الحقوا ده بجد. دي لسه صاحيه بتلعب. الله ينور يا عم شنوده. ايه الحلاوه دي؟ لا معلش بقى، ما دام انت راجل صياد جامد كده انا مش هسيبك غير اما تعلمنا اصطاد انا كمان. ده اعلمك. انت اتغديت ولا لسه؟ انا راح اتغدى لسه. انا جيت في وقتي. انا هشتري منك كل السمك اللي معاك ده بس بشرط هجرب مطعم اسمه الشاب كاظم، نروح نجرب المطعم ده ونتغدى مع بعض. اوكي ماشي. ايه اللي جوه ده؟ عيش من بيلو. رغيف عيش اللي بناكله. السمك برضه بتاكل عيش زينا؟ سندوتشين فول وطعميه. احنا بنصطاد سمكه ايه بقى؟ بطاطا. اللي بتتاكل؟ دي اسمها بطاطا. السمكه اسمها بطاطا. انا قلت بترمي للسمك عيش يحدف لك بطاطا.